لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة. حبايبي كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ جوسبيغ انكم تكونوا بخير وعلى خير وتكونوا بصحه جيده وتكونوا 5 ما تنساوش اللي عاد دخل فيديو تبارطاجيو لا فيديو مع الحباب والصحاب ديالكم، وما تنساوش تخليو لنا التعاليق ديالكم اللي كتحفزنا وكتخلينا اننا نزيدوا القدام. المهم اليوم موضوعنا غادي يكون على منى HM اللي صراحه الله انسانه اللي طيبه، الله يعمرها دار، ما نحتاج نشكرها لكم. دائما في فيديوهاتي كتعرفوني انني عندي واحد الحب خاص لهاد الانسانه. علاش؟ حيت كنحس بها بحالي، يعني بزاف الحوايج ما قادراش تعاودهم في اليوتيوب، ولكن حاسه بها بان بزاف ديال المواقف كيحصلوا بعض المرات ما كيبغيش بنادم يعاودهم، حيت منين كتجي تعاوديهم وتشاركيهم مع الناس كاين الناس اللي كيتقبلوا وكاين الناس اللي كيقولك بغيتي تطلعي غير قناتك، فكون بغينا نطلعوا قنواتنا كون طلعناهم شحال هادي. المهم اختي منى محتاجه للدعوات ديالكم، محتاجه منكم كاملين انكم تدعيو معاها. كانت سيده ما عليها ما بها، فرحانه خارجه هي والزوج ديالها، كتقول بان منى بزاف ديال الناس كيعاتبوا عليها، وهذه واحد الرساله، هذه قلت لكم، هذه واحد الرساله لمنى. شفتها مريضه، كنقول لها الله يشافيك والله يعافيك والله يبعد عليك ولاد الحرام، وكنقول لها كذلك الله ينوضك ان شاء الله بخير، وتفرحي ببنيتك او وليدك، تفرحي بهم وتشديهم بين ايديك وتكوني فرحانه وسعيده، لا انت لا حميد. الرساله اللي بغيت نوصل لك منى هي رساله على حميد. بزاف شتك كتهضري وكتقولي كتركزي بزاف على التعاليق السلبيه، ما تبقايش تشوفي التعاليق السلبيه نهائيا. علاش؟ انت في واحد الفتره ديال الحمل، وفتره ديال الحمل المرض غير كتكون كتقلق اي حاجه، يعني واخا يكون راجلك غير قلتي لي جيب لي شريبه الماء وما جابش لك، الا ما جابش كتحسي بحال زعما تغير عليك. علاش؟ حيت كيكونوا الهرمونات كلهم متغيرين عند المراه، حتى هادشي كنت انا حاسه به. فغادي نقول لك ما تبقيش تشوفي التعاليق السلبيه، ما تقربيش لهم. بالنسبه لواحد خيتي اللي كتكتب ليها وكتضل تكتب وتقول ليها ان حتى هذاك راجل يتزوجوا به الناس، علاش حتى هذاك نتزوج به انا؟ اختي مالو؟ شنو ما عجبكش؟ علاش ما عجبكش حميد؟ شنو فيه خايب؟ عطيني شنو فيه خايب باش نعطيك. بغيتي تقولي عنده الكرش، تقولي مزوج ومطلق، زيدي شنو شنو هادو هما العيوب اللي كتقولي. زيدي شنو هاد السيد عنده ما عندوش الفلوس، هذاك الشيء علاش خايب؟ وانا غنقول لك المسائل اللي زوينين فيه، والمسائل اللي زوينين عند اي زوج كتكون مختاره الزوجه ديالها، وكيكون مختاره هويا على اقتناع، حيت كيكونوا مختارين بجوج بعضياتهم، ماشي واحد مختار وحده. اولا ماشي هو جاي ودق عليك ما كيعرفك ما كتعرفيه ودق عليك غير حكه حيت انت بنت عائله وبنت القاع وباع والشمعه من دراع ولاباس عليك، والاراضي اللي عندك عند با والاراضي اللي عند با عند باك. هادشي علاش اختارك؟ لا، حميد اختار منى، اختارها هي كما هي، ومنى اختارت حميد كما هو، ومنى غيرت حميد، خلاته من حميد اللي ما كانش كيتسوق للحياه لحميد اللي ولا كيحب الحياه، ولا كيحب هذيك الدنيا، ولا باغي يولي واحد الانسان اللي كتر ولا باغي يعطي شي حاجه اللي كتر. فخصكم تشجعوه. فغادي نقول لهاد السيده او لهاد السيد اللي كيكتبوا كومونتيرات لهاد منى HM وكيقولوا ليها، حيت منى ما كتلقاوش كتجاوبكم فانا غادي نجاوبكم، كتقولوا ليها تا هذاك راجل، الراجل اللي فيق مع مرته في 3 ديال الليل في 4 ديال الليل من غير انها حامله ولا ما حاملاش، ضرتها حاجه كيضر معاها، قلبو كيتقطع عليها. الراجل اللي كيكبر بمرته، علاش دابا نتوما كتقولوا حميد علاش كيدير هكا على منى؟ انا نقول لك علاش، حيت منى حنينه فيه، حيت منى عوضاتو على بزاف د الحوايج. منى عوضات، شوف الوالدين ما كيعوضك عليهم حتى شي واحد، ولكن المراه منين كتشوفها حنينه فيك وكتشوفها مهليه فيك كتقول شوف ربي رزقني بواحد بنت الناس الله يعمرها دار. فصعيب باش تلقاو بنات الناس اللي تهلا في راجلها. اللي منى ما تنساوش ان منى بزاف كيقولوا لمنى ان حميد خايب وانت زوينه، ماشي مشكل، راه المراه الا كانت زوينه راه مزيانه. انا نقول لكم علاش، الراجل هو حميد ماشي خايب ولكن عنده حقه من الزين، ولكن منى كتقولوا نتوما باقا صغيره وزوينه عليه.
ماشي مشكل. هو ملي كيكون خارج كيحسدوه كيقولوا ليه واش هو كي داير ما عنده لا ريال لا جوج. ما عنده لا ريال لا جوج. وشوف هذيك القوقه اللي معاه واش شتي ما عنده لا ريال لا جوج وجاب قوقه. وانت جبتي السماوي جبتي النووي جبتي عاود ثاني. هذه من جهه الرجال ملي كيشوفوا السيده فاهمه مع راجلها كيقول لي شوف المراه كي دايره عنده قرطاسه شوف هو وما عنده ريال لاصقه فيه قلبه بيض وقلبه حنين وهي قلبها سكر وحنين. نجاوب هذوك اللي مراقين ما يدار حيت فاش شفت اختي منى مريضه بقى فيا الحال. واخا تقول لكم كانت ضاحكه وناشطه ضاحكه وناشطه وفرحانه، ولكن بعض المرات كاين شي كومونتير واخا كدوزي نهارك كتفكريه كتكوني مرضتي قبل ولكن ما كتبان حتى الغد ليه. حيت المراه الحامله صعيب عليها بحال هادشي. نجاوب بحال دابا هادوك اللي كتقول لها شوف هي كي دايره وكتعكر وكتلبس وكتعيق بزاف وكتلبس. ما كرهتيش انت تعكري وتلبسي ويخلي ما كرهتيش يطلق لك غير السنطه يقول لك يلاه زيدي ديري اللي عجبك. سمعتي ما كرهتيش غير الا كان ساد عليك وملبسك شي زيف وقال لك بركي هنايا ودايرك بحال شي خدامه ما تبقايش تجي تشطري على منى. هذه واحد خيتي كتكتب تما الكومونتيرات كل مره تكتب ليها شو كي دايره معكره انت اختي معكره. سيري عكري تدي وخرجي مع راجلك وديري يدك في يدو وخرجوا معانقين. ما كاينش اللي غايقولك شحال الساعه. الا كان غنقاوعطك المهم هي تقاوعيطه غيكون مقاوعطك سيري ديري اللي عجبك. ولكن دابا ما عندكم في الدور دابا كاين الحجر الصحي كل واحد يشد دارو. ما كاين لا بودوران طلعي السطح طلعي العتوقه ما تخلي فين طلعي الجبال فين ما قالك راسك طلعي. ولكن باش تجي عند مرات الراجل ما دارت لك حتى شي حاجه خارجه هي وراجلها ضحكه هي وراجلها وتجيو تبقاو تكتبوا كومونتيرات اللي لا داعي. اش كتستافدي ملي كتكتبي كومونتير خايب؟ اش كتستافدي؟ كيقولوا ليها شوفي سنتو طايحه شوفي هو كرشو. مالو اختي كرشك وسنتو بقى فيك الحال مالو راجلك طيح سنتو طيح اللي بغا يطيح. ها هو قاد لكم السنه السنه تقادت صافي. هو بردو دابا بارودي حيت العافيه شاعله فيكم. حملت السيده مسكينه طاح ليها الاول والثاني مسكينه وباركه مسكينه. مع ذلك ربي رزقها عاود ثاني فرحها ما خليتو ما قد. المهم كما كتشوفوا ان بزاف كيهضروا كيقولوا لها شو راجلك كي داير شوفي انت كي دايره انت احسن منه. راه قال لك واحد الحاجه راه قال لك غرارين عيشه يا ناري سال على غرارين عيشه يا ناري على غرارين عيشه. غايبقاو على السيده راك زوينه راك هادي راك فنه راك يستاهلك شحال وهي ما بغات حتى واحد. هي بغات حميد بغات راجلها وحميد بغا منى سالينا بوان فينال ولقطه ورجع السطر. حشومه عليكم والله تحشومه عليكم. راجلها فرحانين عايشين لافي. مالكم انا بقات فيا ودموعها غاليين عندي بزاف. كنقول لها تكيسي على راسك تكيسي بزاف منى. وكنقول لك منى منين تكوني خارجه مع راجلك تزي معاك شويه الشبه وشويه الحرمن هزي ولا ديري الملحه في جيبك ولا ديري الملحه هزيها غا معاك. علاش؟ حيت شوفي العين كاينه ماشي ما كايناش. وهادشي علموه لينا والدينا ماشي جينا وتعلمناه. علموه لنا والد. تلقى عليك شويه الشبه في دارك منين ترجعي انت وراجلك. راه شوفي راه بعض المرات عندك يسحب لك بان اختي منى شي واحد غادي يحسدك على الفلوس ولا على الدار. لا راه كيحسدوك غير الا شافوا راجلك انت وياه صامتين ما عندكم لا صداع لا غوت خارجين ضاحكين ناشطين بخيخ 5 بوان فينال. كيقولوا هادو شو والله ما عندها حس صداع سعداد. وإلا لقاو كيشطب لك هذاك هو النهار الكحل ديالك. شتي لقاو كيشطب لك ومجد لك الغدا ومهلي فيك ناري هذيك راه يقولوا لك ساحر عليه ومكلعصه والحمار حاشا المتتبعين ديالي. هذيك الا لقاوك ويلي الا لقاوه لك بحال هكا مهلي فيك. وهذيك الوقفه اللي خارج معاك وانتيا قاعده كتسناي في الطاكسي وهو واقف كيقول شوف مع اش دايره ليه. شوف السيد غا حال فمو هما اللي حالين فمهم وقاتلهم الفقسه. فسيري يا بنيتي سيري تقدي لك شي حاجه ولا سيري وليدي تقدي لك شي حاجه. هذيك منى وحميد بزاف عليكم. غنقول لك علاش. منى القلب الطيب منى الانسان اللي ما كتفكرش
ما كتفكرش دير طونوبيل ولا دايره قناه كتعاون والديها، كتعاون خوتها، كتعاون راسها، معاونه راجلها. هادي بحال هادي خصكم تفرحوا ليها، بحال هادي خصكم تفرحوا ليها. راه بزاف حنايا دايرين قنوات باش نعاونوا والدينا. الا جينا نعاودوا شنو داز علينا، راه هاد العبده المذنبه قدامكم فاتي، راه غتصدموا والله تصدموا. ولكن كنخليو هذاك الشيء في قلبنا، وكنتهلاو في راسنا، ونتهلاو في ولادنا، ونتهلاو في رجالنا، وكنقول لمنى ربي غيوقف معاك، وانتيا راك بنت اصل وبنت عائله، والله يرحم الكرش اللي جابتك لا انتي لا حميد، والله يرحم الكرش اللي جابتكم، الله يرحم الكرش اللي جابتكم. وما تخافيش منى، بصح ملي شفت دموعها بقات فيا، حيت جاتني التقفقيفه، حيت خفت لا يوقع عليها. يعني بزاف كنقولوا لها ما تبقايش تبيني الحمل ديالك وهذا، ولكن منى بغات تشارك مع المتتبعين. وانا من الناس اللي عرفتي متشوقه فين توصل 23 باش نعرف الجنين شنو هو. واخا قلت لكم انا متاكده سيغ 100% يقدر يكون وليد، متاكده، حيت العوارض اللي عند منى والشكل اللي عند منى جاني بحال فاش كنت حامله بولدي ريان. فكنتمنى ليها السعاده في حياتها، وكنتمنى كحل الراس يبعد عليها، كنتمنى انها ان شاء الله البانون وزينه الحياه الدنيا مع الزوج ديالها. وكنقول لك منى لاخر مره كنقولها لك اختي، وخذيها اختي نصيحه من عند اخت كتبغيك هكاك في لله. غنقول لك اختي، ما عمرك تجاوبي شي قندوحه ولا شي قندوح يقول لك راجلك خايب ولا هذا، قول له هذيك غتكون غير شي بوطو ما لقات لا دبان ولا ناموس ينش عليها. ما عمرك. شوفي الراجل كيما كان كيبقى راجل، والراس المغطي احسن من الراس العريان. وشوفي راجلك واخا ما عنده فلوس، ما عنده طونوبيل، ما عنده والو، ولكن عنده القلب الطيب وعنده القلب حنين وحميد، من الناس اللي دغيا كنحس به حنين فيك بزاف. يعني دايرك بحال البنت ديالو، بحال الزوج ديالي. يعني ملي كتقلقي يجي ويعنقك ويقولك سمحيه، ماشي بحال هذوك اللي غادي تجي اللي كتقولك انت زوينه خصك شي واحد لاباس، بحال هذاك اللي غيكون لاباس عليه. راه كاين اللي لاباس عليه وكيركبوا معاهم في الطوموبيلات قالت لك وكيبقاو يشوفوا في العيالات. يا ناري، كاين هذا النوع قالت لك راكب معاها وكيحنصص في العيالات. ايوا حنا الحمد لله عندنا تبارك الله رجالنا منين يخرجوا معنا هما غاديين معنا، حيت غاديين مع القمر هو القمر. سمعتوا؟ الراجل هو اللي كيكون مقتنع بالمراه، كتكون جايه كلاس. انا كنقول لكم منى تهلاي في راسك، تهلاي في زمانك، تهلاي في راسك وتهلاي في زمانك وضحكي. وهذوك اللي كيقولوا منى راه زوينه على حميد، الحمد لله ياك حميد اختار الزين. ايوا اختار الزين وجاب الاصل ومفصل، وتا هي اختارت الزين. حميد ان شاء الله انا كنقول لك وعد مني، انا قلتها لك وعد مني ان شاء الله علي العظيم، منين نمشي لبلادي الصحراء، نمشي ان شاء الله الصحراء، والله يا خويا حميد حتى نجيب لك ضراعيه نعم سيدي تكون واعره، حيت انت عندك شويه الدم ديالك مايل شويه صحراوه. نجيب لك واحد الضراعيه نعم سيدي والسريويل ديالها والشال، ونجيب ان شاء الله المونه حتى هي شي ملحفه تكون واعره، ونصيفطهم لكم. ما كاين لا تصوير لا والو، نصيفطهم لكم كادو ان شاء الله. الا كان وليد ما يتسالوني غير الدراعه ديالو السريويل داكشي ديال صحراوه. كونوا هانيين، مبروك عليكم مسبقا، تهلا فيها. والله يشافيك اختي منى، الله يشافيك يا ماما. واحد انا عندي كنت تشوفوه شنو داير دابا في راسو غتموت وضحك. الله يشافيك اختي منى. لايك بارطاجيو لا فيديو، كنحماق عليكم وكنموت عليكم. منى تهلاي في صحيحتك وتهلاي في راسك، وحاولي الا كان عندك التعب ما تبقيش تطلعي في الدروج بزاف، ما تبقيش تطلعي بزاف، ودائما تمشي وقعدي، حيت انت في هذه الفتره غيولوا دقات القلب سريع، غتولي كتحسي براسك كتمشي كتجيك النهجه. حاولي هاد الايامات ترتاحي ارتاحي ارتاحي ارتاحي. وحاجه وحده نوصيك عليها عاوتاني يا منى، التمر ما يخطاكش، تمر وهانتي تمر والعسل وتزيت العود حتى هي زوينه. مره هكا خبيز مع زيت العود. انا وصاني عليها واحد السيد صاحب الزوج ديالي، وما نعاودش لكم. التمره كناخذها ديما من الليل، والحليب دائما الحليب ما يخطاكش. السلام عليكم، فيديو جاي.